وهران رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة. وهران رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة. قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة. وهران نسيني عذابي، وهران دوح شبابي، وهران نسيني عذابي، وهران دوح شبابي. اللي ماشي ليها غادي وصي يتهلوا في بلادي، اللي ماشي ليها غادي وصي يتهلوا في بلادي. عمري ما السلام عليكم. السلام عليكم خويا، واش راك؟ لاباس راكم ملاح؟ ملاح. مرحبا طيب بكم. اخويا. مرحبا بك خويا سي حمزة ديمون. لا. مرحبا بكم. Ça va؟ Surprise يا خويا. Surprise ملاح. ما عقلناش خويا، تبدل له. تبدل كاع. جا سليم ولا؟ انا بات لي كاش قاول اللي جاي يزورك. جبنا كراسو تاع بوردو. توحشنا سليم، توحشنا قاعدة طيبة قزارو خوتنا. انت سمحتي لنا كاع. راه غاير. نطلعوا للدار سليم؟ نطلعوا ان شاء الله. هيا مرحبا بكم. هجروا منك ناس شطارة، وهران رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة. قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة. وهران نسيني عذابي، وهران دوح شبابي، وهران نسيني عذابي، وهران دوح شبابي. اللي ماشي ليها غادي وصي يتهلوا في بلادي، اللي ماشي ليها غادي. وبشرى انا هنا في البيت ديالك يا خويا، يعطيك الصحة كي رحبت بينا هنا الاصدقاء والعائلة كاع. مرحبا بكم في وهران، والضيافه رحبوا حنا في وهران، رحبوا بالضيف. الحاجة الاولى قلنا شكون ال Catalan هذايا؟ هذا ولدي، هذا هو الافونسو تاع بارسا ان شاء الله. طيب. طيب ان شاء الله. هو غير يقبح اليوم، هو غير لا راح شمال. شحال فيها هو سليم؟ عامين. الله يبارك. سليم بالك كيفاش جوز نهارك تاع رمضان الجاي؟ رمضان فوتو كيما الناس. À part préparation كيما يكون شي موضوع. نوض بكري في رمضان، ما نلبس بكري ولا نوض toujours 10:30 11، ما نمنش نلحق على 12. انت ماكش من هذوك اللي لا ما نجمش نوض على 12 ولا راسي غادي يدور فيا ولا شي، ما هذوك كيما هما اللي يجيبوها. ايه كاين صحابي راه نهبلهم، كاين اللي يقول الماكلة هذيك سموني سمين، كاين اللي يقول الماكلة بزاف وكلش. Bien sûr. سليم بدا عرفنا من على اليمين ديالك شكون هادو الجماعة ومن بعد نجيو. كما هذا خويا عبد الحق تحت خويا الكبير، الله يبارك. وهذا ولده رحيم، هذا سديني محمد، هذا هو القزارو، هذا هو القزارو تاع الاخر كان صوت السمن. هذا ولد خويا، وهذا ولد خويا اللي فوتي سما فوتي راه خير منا طالع اللي جابوهم شرع اللي دار فينا تاع Coupe d'Algérie اللي داها قبل 11. الله يبارك جماعة. ان شاء الله اللي عنده مستقبل زاهر. هذا غني عن كل تعريف. هذا اللي مفاجأة اليوم راما اللي حضر جا البارح. جا من فرنسا كلش اللي حضر كلش. من الناس بوشيت المراجل العام تاع وهران. وهذاك اللي خويا كان ثاني grand joueur. Et l'a blessé حبسته، دار opération ال genou حبسته، وملي فوتوغراف تاع هيا. لاربي بوطيبه. Oui، grand grand خويا. جمهورية. نبداو بخونا عبد الحق، قلنا حاجة على سليم، كيفاش مع سليم كان، كيفاش كان، كيفاش راهو، تبدل ما تبدلش، قعد هو هو؟ سليم ما تبدلش كاع، سليم يقعد سليم. Toujours قريب للدار، قريب قريب العائلة أو قريب الدار. Malgré الارتباطات ديالو كاع قعد. ما كانش تغيير كاع، ما كانش تغيير. سليم يقعد اخ، هو الصغير فينا في الدار، بصح سليم سليم. وكو فرحانين دوكا كيف JSK، جتي expérience جديدة هادي؟ الحمد لله فرحانين bien sûr. Un grand club. اخ. Bien sûr. نشوفوا، فكرني في واش تعيطوا له؟ ازارو ازارو. ازارو ازارو، خويا ازارو. سليم هو السوسه تاعنا، هو الصعيب تاعنا في ما تقدروناش. والله نجمولاش واعر، سليم هو الواعر تاع الحومه. Bien sûr. هو الشوشو. ولد خوك الصغير هذا قال لك يلعب في المولديه وحبك. وكان في المولديه، درك غادي يسني في l'ASMO. صاي وبيعك ها قاعد غير تخبي وتعاونوهم سالم ليشان هكذايا باش Bien sûr، واحد يكون عندك qualité. انا la preuve هاد اللعبو jamais هدرت مع زعما رحت عند entraîneur تاع مولوديه ولا تاع l'ASMO ولا هدرت معاه ولا تهضر معاهم هما. ولا حكيت معاهم. هذا راه عاد صغير، تسمى راه طالع كلش، تسمى هذا من يطلع كيلعب عند قادة الشافي تاع رادياس. حتى وحده قلت له وراك تلعب؟ فقال لي كمل لعب، قال لي لعب في l'ASMO. قلت له ça fait plaisir، الله يبارك. تسمى لا عندك qualité يلعب يروح، نجم، ما عندوش qualité ينجم، خاطر كاين بزاف الناس اللي في ميجات اللي لعبوا بالبيستون، بزاف المعارف كلش، يوصل senior ما نجمش يلحق senior. تسمى هذا ما نبغيش يوصل كيما هكا. تسمى الحمد لله كاع الناس راهم يشكروا فيه وكاع هضروا عليه، عنده les qualités وكلش. La preuve راه في l'équipe nationale مع الشيخ خازني. L'équipe nationale داو coupe d'Algérie، راه عنده contact ان شاء الله في l'Europe، في la Belgique وبرتغال. ان شاء الله غادي يروح تما وان شاء الله يمثل المنتخب الوطني ان شاء الله. ان شاء الله ما راك تروح l'Europe، ما تبدلش علينا. ان شاء الله ان شاء الله. الله يا خويا، وش راك معول ان شاء الله؟ والله انا باغي نخدم وان شاء الله ندير bonne carrière. دير سليم ولا؟ ان شاء الله. قولي دير هادي كيما هو راني مليح. يدير كثر. ان شاء الله. وخونا رضا ومان اللي غاب علينا، غاب على الساحة الرياضية. كروية. غاب على كلش كاع الساحة يا درا وراك. دروك راني في عاصمة الجن والملائكه. الجن والملائكه. قبل يبيري. وحبست رضا، حبست البالون؟ حبسنا البالون. شحال دوكا عندك؟ 30، 31، 32؟ 30. وحبست صحيح. حبست البالون. وين تلعب؟ في l'Algérie هذه championnat؟ الله اعلم يا اخوان، انت تعرف خير منا ال championnat. دروك هذه وكلت لك الخبز، شيعات يقولوا يعرفوا اسمك بلي واما، دروك هذه ماشي championnat. كي كانت مولا. ايا بصح هو خلينا باك غلبك رمضان. لا علاش يحبوك بزاف les supporters تاع l'MCO وتاع l'MCA؟ واش من السر هذا؟ هذا السر كما نقول لك محبوب الهيا، محبوب يبغوني من عند ربي. Malgré ما لعبتش بزاف العامين داك، تقعد deuxième gardien. كنا في المولوديه، كنا تاع الاولى، عام كلاسينا quatrième place، وعام زوج اللي دينا فيه championnat كلش. كان زعما يدير grand ما زعما يروح يجري، زعما الشعب يدير حاجة، تيلقى الشعب كاع ينوض، يجي الشعب يا ماما زعما واش يدخل في يقول لي ما فهمت والو، انا اللي لعبت grand match، كيف يجي الشعب؟ لا. الحمو كان يجيب لك nationale، يدخل كيما هكا، يسمع غير يجي الشعب كيما هما، يقول لهم هذا سرا ديالهم هذا الهيه من عند ربي. الحمد لله يا اخويا، هذا يشهدوا لك ما من الاخلاق تاعك لا الحمد لله، هي كلشي القلب، يكون قلبك صافي ونيه وكاع ربي يوفقك. ماك معول تولي هذا؟ ما نوليش انا دروك صاي الحمد لله. راهي عندك ال CV ديالك. راهي عندي عائله، راني عايش في فرنسا. ما جبتلناش قلت لي اسحاق. اسحاق خليتها مع جدته. وقال لي سالم، قال لي ولده formation ف l'Europe. يعني formation pas PSG. PSG direct. Gardien ولا؟ لا 10. قال لي 10. Gardien. كيما سليم. قال لي 10. اي ضرب 10 millions d'euros direct. لا مازال شوف. ان شاء الله نشوفوا خاوتنا من هنايا. سي نسيم. سي نسيم كيفاش معك؟ المدعو ال manager. هذا هو ال manager تاعه. سليم صاحبنا وخونا، سليم اللي بدا ملي كان صغير toujours عقليته غير كيف كيف، ساعة يكبر اتعلم صوالح بزاف، دار objectif تاعه الحمد لله تبعه، راه يتبع فيه بشوية، شغل ما تبدل ما والو، قعد سليم سليم، شغل هو عنده حاجة من يجي يلايم الجماعة كاع، من يخلو كاع شغالات. من يجي لك تلايمه، الو وين راك؟ تجي دروك، الو وين راك؟ يبدا يعيط، هو راه في غير يبدا يعيط، الو وين راك؟ راني جاي، راني في الحومه. يليق يلايم. هذا هو يتوحشكم. الحمد لله الحمد لله، ورانا نتمنوا له ربي يوفقه ان شاء الله، يدير عام شباب ان شاء الله، شبيبة القبائل ان شاء الله يا ربي. ربي يسعدك. الاخ تاع سليم الحسن، خويا الحسن قالنا هو استعرف، قال تلعب خير مني. هو يعرفك منك. عندنا الكروشي الحسن، عندنا الكروشي الحسن. مكتوب تاع ربي هذه، وعاونتوه شوية سليم هكذا بالك في عاون روحه خويا، هو من صغره يعرف يلعب بوله، الناس قاعدة تبغيه. الحمد لله هو نجح المستقبل تاعه وكان bien entouré، راك معايا مع الوالد تاعه الله يرحمه، كان مقابله خوته الكبار ثاني، صافي ما كانش وين يدي فيه ولا، صافي toujours مقابل الحمد لله، وزاد زير روحه هو الحمد لله ربي يوفقه. وشوفوا بوطيبه اللي راه الضوء ماشي ضوي العربي بوطيبه، نقول لك هذا بوطيبه يرفد، يروح معايا يرفد les tricots، وين راح يرفد تريكو، سنيت في الحراش في الياسما ويبيع فيهم زايد. انا صاحب، انا صاحبي شوفي انا نروح négocier مع les cigares حتى نلقى روحي بسنين هو يكون شي. انا نعطيه راي des fois يقول لي رايح عليا، رايح عليا، انا تاع JSK رايت عليه، كنت انا وكاماني، راه غايب علينا كاماني صاحبنا، كان يقول له سياسي سياسي، انا قلت له ما تقلقش انت السياسي، قلت انا الشبيب القبائل، انت صاحبي ما تقلقش. كي شاف كي راح négocia معاهم وكلش شاور. صحيح قلنا وراك تريكو انت سامي. انا راه عندي شوف ليش يدير فيهم les affaires، يدير فيهم les affaires. لا supporter JSK يدير فيهم les affaires، هو يدير les affaires، يدير فيهم les affaires. كيفاش سالم toujours هو سالم toujours هو عقليته كي toujours انا يعيط لي نروح معاه حاجة راني معاه، خاطر كان معنا رضا ونسيم، نسيم des fois راه في بشار، راه في ستراسبورغ، دروك يروح عند خوه كلش. اي شغل انا قصرو غايب على الساحة، قصرو تلقى مع عواد ولا تلقى راك فاهم بلاي. ويبغي البلاي، حنا ما نجمو بلاي دروك حبسناه. دير بلا كورو هذه، طلع عندك بالكورو هذه بلا كورو هذه. سلام الصراحة هاد لما توحشها انت. bien sûr هادي مترو تاع تروح تلعب دروك la pression وكلش، عندك خطره في 15 jours ولا خطره في 20 jours باش تجي ولا لا. تسمى تلقى صحابك كاع اللي كنت معاهم كابر في السوق كاع تلقاهم خدامين، كاين بزاف صحابي مشي هادو، كاين صحابي بزاف انا في وهران اللي نتمشى معاهم، يعني كيما ولاد حومتي كاع في les Amandiers وكلش. انا تما انا من نروح حومتي les Amandiers نريح كاع معاهم، دارو كاع الناس راهي مسؤولة كلش، ما نتوحشهم. bien sûr هذه هي سليمة، نزيدو نريحو شوية نستناو المغرب ان شاء الله. ان شاء الله يأذن ان شاء الله المغرب ان شاء الله. ان شاء الله. انا بغيت والطيب احكي لي على الطيب هذا اللي رجعت. حب ما يهدرش معانا، ما يهدرش. الطيب طيب لا portable يدير حقرني. طيب عمر ماشي سامع علينا. والله ما سمعتهاش. والله لا يربح لا سواريز، ناف سواريز قبل ما يسيني سواريز. سليم يعطيك الصحة، مالا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. ان شاء الله. Ils ne peuvent rien à part parler sur nous. Bon, les a endurcis, promenade et numéro d'écrou. Moi j'ai jamais changé, je vois des frères devenir parano. Les choses vont s'arranger, de boulot en petit boulot. La galère m'inspire, je viens de là où les rêves tombent à l'eau. Moi j'ai pas fait Saint-Cyr, tous les soirs je regarde là-haut, là-haut, là-haut. les études, Roya, je voulais faire des thunes. Le dernier de la classe sera premier sur iTunes. Un pied dans le showbiz et puis l'autre sur le bitume. Écrire avec le cœur et laisser quelques plumes. J'ai de la famille dans le sud, j'ai de la famille dans le riff. Qui peut me stopper, pas leur 22 long riff. Tu t'es embourgeoisé, Roya, pourquoi tu te plains? Moi j'ai pas retourné ma veste, Philippe Plein. عايش في ألجي وهران ولا ميلانو ريسكي ونبوجي العقلية الباتشينو عايش في ألجي باري ولا ميلانو ريسكي ونبوجي العقلية الباتشينو بابيني يا خوتي بابيني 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 اصحاب الهضرة خاطيني بابيني يا خوتي بابيني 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 وباغي نعيش وحداني Yeah, je marchais le long de la route, je les voyais passer en bolide. 20 ans plus tard, j'aurai une baraque en Floride. Longue épopée, de la misère au succès. Jante noire, cuir noir, tu sais toujours qui c'est. Je suis resté le même en première ou en écho. Appel d'amis. غير جمهورنا الرياضي الكريم، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من حصه يوم مع لاعب. اليوم رانا في بيت لاعب شبيبه القبائل الجديد سليم بومشرا اللي تعرفوه وتحبوه بزاف. اليوم راح نقضيو معاه يوم هنا في وهران ومن ابناء البهيه وهران، نقلوا معاه في الخارج في البيت تاعو، نخلوكم تجولوا في يوم تاع بومشرا كيفاش يكون. وراه معنا سليم بومشرا. اولا سليم بومشرا، يعطيك الصحه استضفنا هنا في البيت تاعك، لاعب شبيبه القبائل الجديد اللي فرحوا بها انصار الشبيبه، استضفنا في البيت تاعو في وهران في رمضان. يعطيك الصحه سليم. مرحبا بكل ضيف اللي يجي لوهران ولا يجي هذا الضيف كاع الامه المسلمه، مرحبا بكم. عند شبيبه القبائل يقولوا الزول في اللون. اسف اللون. هكذا لازم تتعلم هذه الكلمات. سليم بومشرا، اولا في هذا الحوار الخفيف تاع رمضان ان شاء الله تكون صابره معنا شويه. اولا سليم بومشرا كيفاش يقضي اليوم تاعو تاع رمضان؟ انا رمضان فوت احسن ما كيما قلت لكم، ما نرقدش بزاف، زعما صباح نوض بكري ما نفوتش 12، زعما نكون نايض وكلش. من نوض الحاجه الاولى اللي نديرها زعما نشوف الدار خاصهم ولا باش نشري حاجه. الزوجه نروح مع صحابي كاع نعيط لهم لايمهم، نقعد نهبل فيهم نقولوا بلي من هذه يبيع الشربات مليحه، وهذه يبيع الشاميه مليحه، هذا يبيع البن، نقعد نجوع فيهم حتى نجيب المغرب. ويغلبك رمضان سليم؟ لا لا jamais، هكا ما نهضر بزاف، نولي نهضر بزاف، صحابي نهبل فيهم. وتقضي شويه في ال marché زعما ولا؟ Toujours في رمضان لا مور ولا قبل رمضان نشري. انا نشري. عاقل زعما شحال تكون السومه، بطاطا طوماطيش صوالح؟ نكذب عليك يا ربي اسمح لي، jamais ساومت، ان شاء الله نولوا نساوموا. ان شاء الله. سليم بومشرا في رمضان calme ولا مقلق؟ لا calme، jamais تقلقت. ما يخربوا فيك هكذا؟ jamais تقلقت، مع صحابي انا كاع صحابي ولا في حومتي في les Amandiers كاع ولاد فاميلي عاقلين، تسمى ما كاش لي زعما باش يخرب فيا ولا يديروا، toujours الضحك وكلش. وتكون ناشط في رمضان ولا فين؟ او ناشط بزاف. La preuve كي تنوض الصباح بكري c'est déjà. اكثر من الفطور. من الفطور تقعد ثاني تسهر. هذه سالم الدار مع الغاشي ولا هكذا في circulation ولا في يخلطوا فيك؟ بالك في حياتي jamais دابست في حياتي كاع، في رمضان ولا في راحه jamais دابست. فيك تسمع من حقك ديما. jamais دابست. ما في ال terrain هكذا في les entraînements تكونوا عيانين physique؟ la preuve سما من خدمت كلش في ال programme اللي خدمت فيها les entraîneurs في رمضان كاين اللي يخدم كلش، تسمى كل واحد الطريقه تاع العمل تاعه. تسمى مع بوعلام شارف ما تعياش بزاف في رمضان، تسمى عندها طريقه العمل في الليل تخدم وفي النهار ما تخدمش. وكيما مع مي كنت في الياسما مع رونا كلش كاين الخدمه خاص نقولوا كلش obligé اليوم باش يخموا على l'avenir تاع ال joueur كلش، تسمى يخدمونا كلش. سالم ما تذكرش دا اخر مره تشارك فيها سواء في terrain ولا برا، ولا كنت صغير ولا ضربت فيها كاش خطره؟ Jamais هكا jamais باش دابس ولا درت دوي مع صاحبي كلش هكا jamais. هيا معليش. وفي الميدان؟ الميدان jamais دابس في les matchs كاع هكا، في les matchs jamais دابس مع joueur. هي هذه هي. سالم شحال كان في عمرك كي صمت اول مره الا تذكر؟ شحال كان في عمري؟ 10 سنين، 8 ولا ما ناخذ صح على حسب في بالي مي كان في عمري 7 سنين صمت في بالي نهار ولا خاطر يومين ما زدتش صمت. هاي هادي. وما تذكرش نهار فطرت به في التخبيه؟ هادي كاع les joueurs يبيعوا هكذا. لا كنت نخاف والله، مي كنت صغير كنا نلعبوا interscolaire، كان ثاني كان واحد اللي يلعب ما يتذكر بالخير كلش، كاين مالك بوهني اللي كان عنده qualité كبيرة بزاف كلش. نحييه. مكتوب هذا تاع ربي اللي لا غالب les joueurs كل واحد هذا مكتوب، اللي كاين اللي نجحوا كاين اللي ما نجحوش. تسمى mais نلعبوا كنا interscolaire نلعبوا، كنت نخاف هكا، نخاف ما نجمش نقول لا لا نكمل ما نصوت، لا لا زعما لا نفطر زعما قدام الدار زعما تاع direct. باش نخدع هكا. سالم، واش هو افضل شهر رمضان تذكروا انت اللي فوتو زعما وما تنساش؟ شهر رمضان شنو العام زعما هكذا ولا وين كنت تلعب ولا؟ شهر رمضان من في 2005 2006 mais كانوا والدي حيين الله يرحمهم. ربي يرحمهم. وكانوا بصحة جيدة وكلش، تسمى هذاك هو رمضان اللي كنت تلعب فيه لازمو، كنت تلعب فيه لازمو فوتها كاع شهر معاهم. هادي، وهذا العام عندك الفرصة تفوت رمضان شوية مع العائلة. هذا العام كاين فرصة كلش مع championnat تبدا retard كلش نزيدو نفوتو إن شاء الله. إن شاء الله. أيضا بومشا واش يحب يشوف البرامج فكاهية في رمضان، دينية ولا تاع مسلسلات جزائرية؟ أنا في النهار ما نسهرش كاع la télé، من نوض من الرقاد تما ما نبقاش نعاود نولي نرقد، تسمى حتى مور المغرب نتفرج شي حاجة هكا caméra cachée ولا حاجة هذيك يديروها، بعد ما نجي كاع نشوف. وهادي ولا من ندخل في الليل هكا نعاود نشوف les chaînes ولا تاع كاش. وسالم مع الصلاة المسجد شوية في رمضان، كيفاش أنت مع الصلاة؟ أنا نكتب عليك، أنا قبل كنت نصلي عاود حبست، بعد درك عاود وليت نصلي كلش، إن شاء الله ما نحبسوهاش كاع. في المسجد خاطر تروح المسجد خاطر تصليها في الدار. هادي هي. والمسجد اللي تروح ليه أنت هنا في وهران؟ مسجد حي اللوز. Exactement، نحيو كاع أبناء حي اللوز. سالم بومشرا واش يحب الطبق المفضل؟ الطبق المفضل عندي كاع زعما الماكلة كاع اللي تحط في الطابله ناكلها، ما عنديش زعما حاجة الماكلة. ما تشرطش انت، ماشي صعيب. ما والله ما نتشرط في حاجة حريره ولا شوربة، سما حاجة اللي تكون سيسو نبغي زعما البن يكون في الطابله. البن واعر. البن. شحال حتى في تونس كنت معنا في تونس وش تروح نبعدو باش نروح نجيبو البن نفطرو. تو ارسلان مزاري مزاري كاع les joueurs، كاع les joueurs اللي كانوا حتى البرقه يعني كاع 24 joueur ولا 25 joueur كاع تاع نحيهم اللي كانوا معايا في الحراج بهم les dirigeants كاع les adjoints les entraîneurs كاع اللي كانوا معنا. يا سليم زعما نقول لك شامية قلب لوز ولا زلابيه؟ شامية هي قلب اللوز. شامية هي قلب اللوز. واش تبغي انت beaucoup plus؟ شامية ولا زلابيه؟ Bien sûr كيما تقولوا نتوما قلب اللوز. ايا سليم احكي لنا حكاية صارت لك في رمضان تضحك. اش حكاية هكذا تفكرها انت ولا من بلا رمضان احكيها ليك نتايا هكذا موقف محرج ولا هكذا كيما هذه زعما تاع علاقة البنية صافي تحاول تشري البن ولا تشري الحليب ولا لا ما كاين حكاية زعما كاين مع les joueurs واحد يشقيك. ننسى بزاف والله. كاين اخر بصح راني ناسي والله ماني. ايوا شكون ال joueur المهبول كاع اللي صاحبك وين تروح يروح معاك bon زعما كاين بزاف زعما اللي لعبت معاهم les joueurs كاع صحابي اللي لعبت معاهم كاع نحيهم. mais كنت صغير كيما gardien واري غول كان فهم بوعزه برمناهم اللي لعبوا معايا في catégorie mais كنت صغير وكلش. مالك بوهني هذا كاين بزاف كاع اسماواتهم كلهم. سما حتى mais طلعت senior mais كانت عندي فرصة كنت صغير ولعبت مع les grands joueurs كيما حمزة هواري مازري بن زرقاء بوكساسه اللي كانوا عطاء تاعهم. سما حاجة مليحة هذه. و plus de ça كان معايا تاني واحد مهبول مريض اللي جا عندي نشكره رضا وامان. سما gardien هذا هو المهبول كاع يعرفوا اللي كانوا يعيطوا له الدولة كاع يعرفوا mais كان هنا في وهران ولا في المولوديه كلش. سما تاني وكاين واحد اخر تاني عاقل مربي مسكين كان عنده carrière كبيرة حمية بوعلام اللي كانت عندها carrière اللي كان غادي يروح بعيد كلش اللي مسكين la blessé اللي مازال مازال اتصال اللي كان اليوم normalement كان جاي كان غادي يحضر معايا كان جاي لا غالب امور تاع العاصمة تاع مفارق اتحاد العاصمة السابق اللي ريق الامور اللي ما خلاتهاش يجي. Bien sûr سالم يلعب المباريات في الاحياء هكذا ولا؟ كنت نلعب هكا مباراة زعما مع الحومه وكلش surtout زعما نهار العيد ولا كلش مع صحابك وكلش. سمع عندي عامل باطل ماشي كيما بكري كنتو صغار ماشي كيما 10 دور و 20 دور ولا اخر لا كيما كاين صحابي نلعبوا تاع الحومه كاع تاع الحومه نلعبوا كلش mais يجي العيد نايموا كاع بعضنا كاع عندي 3 équipes 4 équipes هي اللي تسكن اللي entraîne اللي يخسر يخرج اللي يخسر يخرج. اي بصح دروك مانيش عندي عامين ما لعبتش وكلش، تسمى واعرة دروك واحد يخاف les blessés ولا اللي تقدر تخسر لك carrière تاعك واللي يخاف. سليم، قهوة ولا لاتاي؟ واش تحب بزاف؟ ما نبغي لا قهوة لا لاتاي، عندي قهوة نشربها من يجي رايح الماتش، ها الماتش هنا الماتش مور الفطور نشربها باش تخليك فاطم. لك راسك. لا باش تكون فاطم باش ما يجيكش ناس. Bon نبدا ما نسقسيك، اللبن ولا رايب؟ اللبن. سليم تاني يحب البقري ولا الغنمي؟ غنمي. يا خويا راك باين. سليم، اطباق تاع الزوجة حاجة مليحة ولا؟ يا اطباق تاع العائلة حاجة مليحة. يعني ما عندكش مشكل في هذا؟ ما في الماكلة ما عنديش مشكل. ودور شوية في الكوزينة قبل المغرب ولا؟ غادي قبل المغرب نهبلهم. نديرهم la pression تاع اكثر من شهر. نهبلهم. انا نقعد نسقم في صوالح. Bien sûr. سالم، تتسامح ولا تحترم؟ نسامح. يقول لك تنجم زعما تنجم تدابز مع واحد، يقول لك تنجم تغضب لي 3 ايام، 3 ايام بعد هذاك تنجم تروح تسامحه. سالم، انت تعرضت للظلم في المشوار تاعك ولا؟ تعرضت بزاف. وقت حسيت بلي شغل تحقرت بزاف بزاف في حياتك؟ تحقرت ملي كنت نلعب في رائد وهران RCO، في كنا نلعبوا inter-ligue و inter-ligue هذا قيس. Troisième دي كانت troisième division inter-ligue في catégorie تاع صغار. انا كنت قليل، ما كاش خدمة، ما كاش باش نركب، كان لا يخلي les entraîneurs ولا يعطوني 100 دولار ولا 1000 باش نروح نركب، كانت نعيط 1000 باش نروح نركب. Mais كنت صغير كنت نونتريني surtout في مرحلة تاع junior اللي كنت زعما نونتريني كاع. هيا سليم، نعطيك اسئلة خفيفة جاوبني مباشرة. ان شاء الله. دير سرعة انت في الطريق؟ ما نديرش، خطرات ندير، خطره وصلتها 210، هذا خطره وصلتها 210، خطره تلقى 130 140. مزيان شحال يوصل؟ لا هذاك يسوق خمس شهور، هذاك يسوق 5 شهور اخر، ما تهضروش معاه. فما قال لك انا 5 شهور اخر. Bien sûr، نحيو زيان شريف ليها صاحبنا وخونا. سليم بومشرا، لما نقول لك وهران واش تقول عليها في كلمة؟ كمدينه هكذا. وهران جوج سبوع. جوج سبوع. لما نقول لك الوالد والوالدة ربي يرحمهم. اللي ربوني وعلموني نكون صالح مع الناس ونكون علموني بالحنانه، هذه الحنانه اللي خلاتني نكون راجل مع الناس. اللي بومشرا، لما نقول لك اتحاد الحراش. اتحاد الحراش يعني القلب، هو فريق القلب. كانت الناصر، انا موليت وهران ناصر، بصح اتحاد الحراش فريق القلب. كاع يقولوا زعما شي يقولوا عليا نروح ولا ما يستقبلونيش ولا حاجة، لا غالبا هذا الحب تاع الفريق تاعهم، تاع اتحاد الحراش فريق القلب. ونقول لك بوعلام شارف. بوعلام شارف هو اللي بوعلام شارف راني واصل عليه دروك. كاين بوعلام شارف، كاين بزاف les anciens، بوالي حنكوش، كاع اللي خدمت معاهم les anciens كاع نحييهم كاع نشكرهم. تاع بوعلام شارف هو اللي كثر خيره، زعما اللي وصلت اللي علمنا بزاف صوالح. بومشرا، اتهموك في وقت من الاوقات، قال لك انت من اللاعبين اللي رتبوا المباراة، شحال تاثرت انت من هذيك؟ انا كاع اللاعبين تاعي، انا بصفتي كنت قائد فريق اتحاد الحراش، وكاع اللاعبين يعطوني كلمة باش يكون بولي قائد. انا بصفتي غادي نقول انا تسمى نهضر كاع اللاعبين تاع اتحاد الحراش، حنا ظلمنا كيف les joueurs ماشي خالصين 6 شهور، les joueurs ساكريفو على ديك l'équipe، كانوا يلعبوا blessés وداروا كلش وعلى بالهم les moyens اللي كاين، l'effectif اللي كاين، و les joueurs blessés يدخل يلعبوا كلش. سما تاثرنا بزاف، الناس شيعوا هذيك المباراة اللي كانوا نوصل، الناس كاع يعرفوا شي كاين شي ما كاين، شي بومشري يعرفوا داخل لاعبين وداخل الادارة كل شيء كاين. الحمد لله حنا وكلنا ربي وحنا لعبنا بنيتنا واللي خدعنا ربي وكيله. عندي بومشرا، نقول لك انصار من ريال ولا مدريد؟ برشلونة. بس ليش؟ ريال مدريد، قلت لي معصر من ريال. محبي كريستيانو ولا رونالدو؟ ميسي. ميسي. صحيح، ما تجاوبنيش على الاسئلة ديالي انت. ماهوش يعقل على les questions. راني ناقل ميسي. انا نشوف كي لا كتابتي لا. كريستيانو ولا رونالدو؟ ميسي. اي صحيح، اسم troisième تاع كريستيانو. بومشرا، شفت برشلونة عندهم تما ولا ما رحتش؟ رحت زرت الملعب وزرت كلش. وحكي لي على القصة تاع القميص تاع الولد ديالك. من رحت تما والله عندي كنت في برشلونه، برشلونة كان مغبونين، avant-centre ما كانش، كان ميسي كان يديروه poste ماشي تاع ميسي، متالق تالق في côté droit. Mais رحت تما كان الاخر متالق، انا رحت من لبست تريكو وها هو عمره طويل، اروح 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 اروح. ورينا القميص تاع. اول هيا سبحان الله، هو لازم ها هو القميص هذا هو اللي يربح على سواريز. Numéro 9 ديالكم. ها هو منين دار لبس la tricot قال له شات تدير numéro كاع خلوه قال لي غندير numéro 10 ولا ندير numéro 11 تاع نيمار ولا 10 تاع ميسي. قلت لهم numéro 9 خلوه. طيب قلت لهم هذا هو اللي غادي يربح على البارسا هاد العام. كما كان الحال هو كما كان سواريز جاب لهم Champions League سبحان الله ربح عليه. هيا بوبشار الحديث كان معك شيق بزاف. قبل ما نختموا الحوار هذا الكاميرا امامك، واش راك حاب تقول في الاخير وخاصة كاع الشعب الجزائري الكواسر و bien sûr الكناري les supporters تاع JSK؟ الاولى اش غادي نقول، الاولى نشكر كاع اللي عاوني ولا اللي نسيت اسمه ولا نسيت حاجة يسمحوا لي، لا غالب هذه ذاكره تنسى وتفكر. انا نشكرهم كاع ونشكر كاع المحبين تاع بومشرا ولا محبين كاع اي لاعب. حنايا نقول لهم يسمحونا، وكاع les équipes كاع اللي لعبت معاهم كاع نشكرهم، كاع نشكرهم كاع اللي لعبت معاهم كاع خرجت بلاصتي كانت مقيه وخرجت معاهم. كاع نشكر les supporters تاعنا في وهران لازمو ولا مسيو ولا تاع مغنيه ولا les supporters تاع الياسما ولا مولوديه ولا الحراش. الناس على بالي بلي لعبت معاهم كاع رفدوني وكلش. ان شاء الله كيما فرحت انا les supporters تاع الحراش رفدوني فوق ريسانهم وكلش، نشكرهم و jamais ننساهم وكلش كيما داروا لي تاع الحراش هكا. ان شاء الله اللي درتها في الحراش ان شاء الله دروك راني في JSK. سليم راح تتوحش la vigie والحراش؟ bien sûr نتوحش هذاك صار la vigie وهذيك تيكي تاكا تاع الحراش وكلش. ان شاء الله في JSK ندير خير ان شاء الله. ان شاء الله. وكاين من انصار الشبيبة في هذا على بالي انصار الشبيبة اللي عام اللي فات اللي تقاساو وكلش كان يحوسوا فريق الشبيبة فريق الالقاب، احسن فريق الجزائري اللي داير القاب كثيرة هو اول فريق. تسمى حنا دروك نشرفوا الوان الشبيبة ولا les supporters تاع JSK راهم partout في 48 ولاية les supporters تاع الشبيبة. انا في وهران وين نتمشى يعني حاسب روحي دروك انا راني نعيش بلي الضغط تاع تيزي وزو في وهران نتمشى نلقى les supporters تاع JSK يهضروا معايا وكلش. ان شاء الله اللي نفرحهم نكون حسن الظن تاعهم هاد العام على ما ندوش ال titre ان شاء الله مع l'effectif اللي كاين و les joueurs اللي جابوهم وكلش. ان شاء الله نديروا اليد في اليد، ان شاء الله نكونوا groupe شباب باش ان شاء الله هاد العام نفرحوهم كاع ان شاء الله. يعطيك الصحة سليم. ان شاء الله بارك الله فيك. رانا في مائدة رمضان يا خويا، كتر خيركم شقيتوا روحكم كلش راه واجد، الحباب كاع راهم حاضرين ربي يخليهم لنا. هيا انت عبالك راني غلبك رمضان، قلنا واش demandيت لي واش وجدوا؟ انا ما demandيش، انا ما في رمضان jamais demandيت حاجة، ولا انا عندي حاجة اللي غلبني نكون في الطابله وصح. بصح ماش كاين البن؟ لا دوك يجيبوا البن مازال ما يعدلوا. هيا قلنا هاد les plats هادو شنو؟ هيا بدانا من الحريره. هذا حريره، حريره تاع وهران. هذه كيما يقولها في Alger متوم. متوم هذا بصح هو bizarre شو ماشي كيما تاعنا. متوم هذا nouveauté هذا معمر. راني متسرجيه بوراك باش يومين وانت. وهذا اللحم مشوي، السلطة تاعنا بوراك معدوس، ايوا ضرب على هذا. وانت ال plat préféré تاعك سالم شنو؟ ال plat اللي تبغيه بزاف؟ والله ما عندي، normal ناكل اللي كاين. قال لي قبيلة خويا، قال لي خويا كنت تديهم بني صافي على جال الحوت. على جال الحوت كاين واحد صاحبنا ما جاش كاع هذا يسخف، هذا في الفطور، في الفطور كيفاش كيلو هذاك ما ياكلش يجي بحال في رمضان. تحكي له نسخفوا على ناكلو حوت، نقول له تخيل تروح الكوشة تلقى حوته هاكا معمرينها من الداخل وكلشي مسكينه مخيطينها، قلت لها وديرها سيلوفون تتفحم الكوشة، قلت لها كيسال اي الفيو كاع كيولي يديه يكمل له دراهمه ويجيبه، يشري كل شيء ويجي ما يخليش والو. هذا ما يبغيش يدور معايا في رمضان على جنب من 7 تاع الصباح يضربها برقده، نبغي نخرجه دلع يهرب لي يقعد يهرب لي يهضر على الماكلة، غير الماكلة موضوع كاع نهار الماكلة ما يهضرش حاجة اخرى. تخيل هذيك، تخيل هذيك. اي هذا وين البن بارد شباب عنده راه مشيتو من قرب شربات عنده كانت كوكا كلش باردة كيف يدير مع الشامية والزبيب. وخونا رضا ومان ناس الغربة، ناس الغربة bien sûr. عندكم لا كاين عندنا الحريره، عندنا كل شيء كاع راهم هنا عندنا. وتوحش بصح اللمة واه توحش حبابنا خوتنا مع سليم، مع سليم وكاع زينة وكاع تاع رمضان في البلاد. وهران الليل سهران. وهران نموت عليها، ما تهضرش غير على وهران. bien sûr قالوا لي سليم تغش في الدومينو. يغش عندنا système. قال لك نفاقوا لك كاع تقول لهم حدو مولاي arrière gauche لا، دروك كاين هذوك اللي يلعب معاهم بالخير دير حلو صاي. لا دروك هذوك اللاعب كنت تجبد لهم les joueurs تاع دروك يفيقوا. دروك انا من نهضر مع صاحبي نجبد les joueurs les anciens تاع الحمري، هو يعرفهم تاع موديل les anciens، نقعد نجبدو بهم حتى راحوا راه غاية، يقول لك راحوا راه غاية، زعما الدو عندي بزاف. في بالي راه يأذن، في بالي راه يأذن. هاي الوقت هذاك هو سليم. شو راه يأذن؟ هذا اسمع. صحة فطوركم. حسن الفياق يفتخر عن بطني يا عشاق صرت مان وجدنا الدمام ندمان شوقي ولعتي قلبي هاجورامو حين دورت الكاويات ليلي دعشات النيام قلت لها يا هفا هواك شارع ليا حرجام في القموع عسكر صاقلي نادي عني بلطامو ندورت الكاويات ليلي دعجات النيام انا يا حماك قلت ليها والفي مريام رفقي من حالي يا البهية تخفف سقامو ديك النظرة البشرة حيني بسلام. بعد ما كنت.